عليكم اخواتي، كنتو مزيانين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى الفيديو يعجبكم في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي، وفي تمام الصحة والعافيه، ورمضان مبارك سعيد، وتدخل عليكم الصحة والهنا باش ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي. واللي عنده شي وليدات الله يخليهم له، واللي عنده شي ماما الله يخليها له. وهادشي اللي كاين اخواتي. ما هي ماما؟ خلي فيا البرد. ماما مرضت، جات الحقيقة وهي تبغى. والله اخوتي لا مرضت. السلام عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ نتمنى من الله تكون بخير وعلى خير. والعواشر اخوتي دخل علينا سنة رمضان بالصحة والهنا وطول العمر ان شاء الله والرزيه. واللي عنده الوالدين باذن الله تعالى يخليهم له، واللي ماتوا الله يرحمهم ويوسع عليهم، واللي مراضين الله يشافيهم ويعافيهم. وكنشوفكم اخوتي قللتوا لي من اللايكات، قللتم من المشاهده. عافاكم بارطاجيو مع احبابكم وصحابكم وعملوا بسيمات، الله يوقف معاكم، الله تعالى وبارك يسهل عليكم اخوتي العزاز. ودابا جبرتو نعمل الكابوت ديالي، فيا الموت ديال البرد، موت ماما ديال بوحديتها فيها البرد. ما عرفتش اليوم درت اخوتي في الاستراحة معايا الشميش. قايلة. القايله، وانا القايله اخوتي ممنوع علي نخلف فيها حتى من ساعة المكان، حتى من 2 ساعات، ماشي يعني اذا خلفت في القايله حتى من 2 ساعات المكانه. وقت شي هاد القايله هادي هاد المواسم هادي، يعني اخوتي انا راها مقطوعة القايله بالطبيب يعني. كاين اللي عنده حساسية من هذا الموسم اصلا. يعني هالموسم هذا دائما كان مرض فيه. الله يشافينا ويشافيكم، والله تعالى وبركة يخليكم. ودابا خوتي جبرتوني، ان شاء الله يا ربي اليوم غنسحروا ونطلبوا من الله تعالى وتبارك يوفقنا الله ويعاوننا ربي على الصيام كيفاش بعدا ولا الصلاة والعباده، ويقدرنا ربي على شيء نقدروا. الله تعالى وبارك يبلغ صيامنا وصيامكم بالحسنات والرزيه. بقاو معنا خوتي. بقاو معنا تشوفونا خوتي. فين ماشيين. تتشوفونا فين ماشي. استنى الطوبيس وعبيت التليفون انا وغنشارك معكم اخوتي كلشي، ولكن الصدمة الكبيرة هو ما يسمعنا، ما عرفناه شاب صغير، ما عرفناه راجل كبير، ما عرفنا حتى شي حاجه. انتحر اخوتي من الشلال الفوقاني، اللي كيعرف الشلال. العب. من جهة من الالعاب الشلال، فقلب شحال ديال العلوجه في الراس، هزاتو l'ambulance داتو للسبيطار. انا الشهية ديال التصوير مشات لي، الكانه ديالي مشات لي. قابلنا كامل معاه. صور هذه طفشت الطوبيس كباش الضاربه. واحد العشيه زعما الهلا يعاود علينا. والله والله يشافي يا ولدي يا راجل، الله يشافيه ويعافيه والله يكون معاه، الله يكون معاه. والمفاجاه الكبيرة خوتي هو ما يهبط المرجان وتلاقيت باختي بشرى، تلاقيت بيها و زعما الصراحة واحد الانسانة طيبه، واحد الانسانة عيال شكار فيها وما نوفيش زعما المعاملة ديالها زعما الصراحة كتحس بحال عندك بحال ما عندكش، يعني كتحس بك عندك كل شيء سوا سوا. ونتمنى من الله تعالى وتبارك يعوضني ربي على زعما الصراحة على المجهود اللي عملت معاي وبلغتني حتى الباب الدار. ما عاد تسيبش شي واحد بحال اختي بشرى، الله يجازيها بخير والله يرحم لها، الله يخلي لها الوليدات ديالها، والله تعالى وبارك يطول لها في العمر. وها الصغيره هذه اخوتي، ها التئتيه هذه اللي اديتها، والله اخوتي الحبايب هي اللي خلصاتها. وانا مشيت اخوتي باش في la caisse، والله العظيم مشيت باش نخلص وهي جبدت la carte bancaire ديالها وخلصت هي. اخوتي انا نطلب الله سبحانه وتعالى الدعاء معاها والله يجازيها بخير. وشكرا بزاف اختي بشرى، والله يحفظ لك اميره. الله يجعلها لك ميزان الحسنات. هداية ياك. المهم بنيت اخرين ما نعرف لهمش السميات ديالهم. الله يحفظهم لك وينجيهم لك، والله يحفظ لك مول الدار ديالك، والله تعالى وبارك يسهل عليك اختي بشرى. واجي اخوتي الكلمة الوئام وبشارك معكم التأدية. والله العظيم هاد الفيفا اخوتي اللي كنت غنخلصهم انا اتي والله ما تخلصهم تنشوفها كت انا ما عرفتش لها يعني يكوزوا فيها الفلوس، يعني عايتك يعني ما عرفاش. تنشوف السيدة قالت لي صافي، وانا كنت رجعت اخوتي والله العظيم رجعت هذه بالزيت والعصير. وجوز العصير. والله انا رجعت يعني انا الاخر الشهر وبقى ما تخلصت، انتم عارفين اخر الشهر وبقى ما تخلصت، جيت على الحاجة اللي خصني ضرورية والحمد لله خلصتها لي. الله تعالى وبركة تعطيتها لي اختي في الدنيا وربي يعطيها لك في الاخرة. يا ربي اعطيها لك نعمه الجنة والنعايم ديالها، والله يحفظ لك وليداتك، الله يحفظك، الله ينجيك. والله العظيم انا خوتي هيدايا انا اللي عمل فيا الخير ما عمري نسهلو ولا عاب الكلام طيب. ودابا هانتم مع وئام. كما قلنا لكم اخوتي، تلاقينا بخالتو بشرى، وانا دائما كنقول لكم هذيك نعمه، يعني نعمه المراة الصراحة ديال ربي، مربيه بنيتها ديالها احسن تربيه اخوتي. وشو نقول لكم، شو اللي كيهضر فيهم كيدي منهم غير الذنوب، قسما بالله. يعني شفنا داكشي بعيننا، كيفاش الطريقة ديالهم مع الام ديالهم، ويعني عندهم الام ديالهم يعني ماشي يعني بحال صاحبتهم. بحالك انت. يعني بحالي انا مع ماما، يعني بحال الصحابات. سبحان الله العظيم، انا تاني البنات ديالي ما كيخبعوا عليا. يعني بحال الصحابات. المهم ونعم المراة صراحة ديال ربي، وكنشكروها بزاف. جبت اخوتي جوج ريوط بالزيت، هذا علاش اختكم رشيده هادشي اللي كان ناوية في الخطر ديالها، يعني الله سبحانه وتعالى. وجبت اخوتي هذا ربع، ياك ربع الزبدة، وهذا ال flan، وواحد مرتديله الرسمية ديال وئام، واحد ودانون هذا لوليداتي، وهذا منادم عاد على من الحدود اخوتي ديالي. هذا دانون اخوتي، ها هو المعوض، حتى هو دانون ها هو. ايوا والكنور اخوتي جبت على قد اللي الاستطاع ديالي، يعني انا اخوتي باقا ما تخلف والله العظيم. والجبن اخوتي هذا تما رخيص، وجوج كيلو السكر اخوتي ها هم، باكيتي د القهوة. باكيتي. او مية ومية ومية. وهادو. هيدا أمام. امي شهيتهم انا. وهذا اخوتي الصابون هذا جبرتو يعني عليه رخيص، تخفيضات، يعني هادي كتعمل 30 ريال في الحانوت. قلت علاش لا، هذا ب 2000 فرنك وجوج دراهم، قلت علاش لا ما نعديش نصبن به الحويجات ديالي وبزاف د الحاجة. وجبت اخوتي La Vache qui rit لوليداتي، وجبت لهم اخوتي هذا العصير هذا وهذه الزيت. والله الا خوتي كنت رديتو، يعني الفلوس اللي معاي ما كافينيش. الله تعالى يعوض عليك اختي بشرى، شكرا بزاف. وجبت اخوتي الصرصار. الصرصار. وجبت هذا الجبن هذا، يعني انت عارفين العيال ما يكلمش بلا به، يعني رمضان اخوتي والله العظيم الا جوج وثلاثة وما كيقدمش. هذه كنت نجيب البوله الكبيرة. والله يرحم الوالدين والله يخلف على اختي بالعشرة، وشكرا بزاف الحبيبة ديالي، والله يجازيك بالخير، والله يرحم الوالدين، والله يوقف معاك. وانا كنشكرك بزاف اختي، الله تعالى يخلف ملاق بالعشرة. وشكرا اختي بشرى بزاف بزاف. واخوتي واخا تلاقيت معاها، يعني انا ما صورتش معاها وما يعني ما التصوير، يعني ما انا اصلا ما كنتش كنصور وهي ما كانتش كتصور، يعني هادشي اللي كاين. وراني محبة لله هي فيا، ومن ديما كتعيط لي ومن ديما كتهضر معاي وكتقول لي اختي رشيده انا بغي، وكتقولها في اللايفات كتقول انا بغيت نمشي عند هذيك الانسانة وبغيت نعمل فيها معاها الخير وهذه، ولكن ربي تلقاني في طريقه، وراها انسانه طيبة بزاف بزاف بزاف، الله يحفظها وينجيها ويحفظ لها بناتها، والله تعالى وبركة يجعلوا لك في الميزان المقلوب. مقلوبة. لا زوله بنتي، هذه الميزان المقبول. انا كنهضر اختي بشرى بالأ عقبل عليا وصافي. الله يجازيك بخير الحبيبة ديالي، والله يحفظ لك النوارات ديالك، الله يحفظ لك الجويهرات اللي عندك. وهي ام البنات اخوتي، وتانا ام البنات ها هي. المهم اخوتي كان هو هذا الفيديو ديالنا. موسى قمر. فكنتمنى انه يعجبكم، ما تنساوش تخليو like وشي commentaire زوين بحالكم، وكنبغوكم كاملين. على العمر قمر. السلام عليكم الحبايب ديالي، تفاعلوا لي الحبايب مع الفيديو وعملوا لي تقسيمه، الله يحفظكم. ايوا على الغاية. شو دابا واش تقطع؟ قطعه.